أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. توكلت على الله رب العالمين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي إليك أشكو نفسا بالسوء أمارة، وإلى الخطيئة مبادرة، وبما أعصيك مولعة، ولسخطك متعرضة. تسلك بي مسالك المهالك، وتجعلني عندك أهون هالك. كثيرة العلل طويلة الأمل، إن مسها الشر تجزع، وإن مسها الخير تمنع. ميالة للعب والله، مملوءة بالغفلة والسهر. تسرع بي إلى الحوبة، وتسوفني بالتوبة. إلهي أشكو إليك عدوا يضلني، وشيطانا يغويني. قد ملأ بالوسواس صدري، وأحاطت هواجسه بقلبي. يعاضد لي الهوى، ويزين لي حب الدنيا، ويحول بيني وبين الطاعة والزلفى. إلهي إليك أشكو قلبا قاسيا مع الوسواس متقلبا، وبالرين والطبع متلبسا، وعينا عن البكاء من خوفك جامدة، وإلى ما ييسرها طامحة. إلهي لا حول لي ولا قوة إلا بقدرتك، ولا نجاة لي من مكاره الدنيا إلا بعصمتك. فأسألك ببلاغة حكمتك ونفاذ مشيئتك، ألا تجعلني لغير جودك متعرضا، ولا تصيرني للفتن غرضا، وكن لي على الأعداء ناصرا، وعلى المخازي والعيوب ساترا، ومن البلاء واقيا، وعلى المعاصي عاصما، برأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين.